السلام عليكم. في هذه الحصه ان شاء الله غنحاول نكمل معكم تتمه التمرين الاول. كنا وصلنا في التمرين رقم 11. اش قال لك؟ نكتبوا لكم هاو. قال لك حدد معادله المماس يعني déterminer l'équation de tangente de la courbe C de F يعني المنحنى C de F في النقطة التي أفصولها واحد. ركزوا معايا كي غنديرو فهادشي، ركزوا معايا. دابا هادي شنو غنديرو؟ ركز معايا بشوية ليكم. شنو هي معادلة المماس؟ القاعدة هي إيكغيك كتساوي اف بريم دو أ فاكتور دو إكس موان أ بلس اف دو أ. هادي قاعدة تعقيد أ حيت عندك هي نقطة واحد. ألوا واش غتكتب؟ غتكتب نعلم أن معادلة المماس عند النقطة واحد، عند النقطة التي أفصولها واحد، هي إيكغيك اش كتساوي؟ اف بريم دو واحد عامل إكس ناقص واحد زائد اف دو واحد. كاين اللي غيزيد هادي تي، زعما كاين طونجونت، إيكواسيون دو طونجونت. دابا غنحاول نحسب اف دو واحد و اف بريم دو واحد. غنكتب لدينا اف دو واحد، غنحاول نكتب لكم اف دو اكس. هاي اكس زائد جوج ناقص جوج على اكس او كاري ناقص واحد على اكس أس ثلاثة. غنعوضو اكس بواحد غتجينا واحد زائد اثنان ناقص اثنان، هادي نعوضها بواحد هي واحد او كاري. هاي هادي نعوضها بواحد هي ناقص واحد على واحد أس ثلاثة. صافي غنحاول نمسح هاد الصبوار باش نحاول نكمل لكم هنا. اش غتولي؟ واحد او كاري شحال؟ هي واحد. جوج مقسوم على واحد هي جوج، يعني هذا غتعطيني جوج. واحد أس ثلاثة هي واحد، واحد مقسوم على واحد هي واحد، يعني غتعطيني واحد. هاد ناقص واحد غنحاول نجيبها له. جوج ناقص جوج هي زيرو، واحد ناقص واحد هي زيرو، ناقصتيني زيرو. صافي و نمشي اف بريم دو اكس. كاين اللي غيكتب هكا تاقين، كاين اللي غيكتب واحدة أخرى، كاين اللي غيكتب بطريقة أخرى. اش غيقول؟ غيقول لدينا اف دو اكس تساوي، غيذكر بكتابة اف دو اكس. أنا كنصحكم حاولوا تكتبوا هكا، ذكروا اف دو اكس شحال كتساوي. كتساوي سلي اكس زائد جوج ناقص جوج على اكس او كاري ناقص واحد على اكس أس ثلاثة. إذا اف دو واحد اش كتساوي؟ واحد زائد جوج ناقص جوج على واحد او كاري ناقص واحد على واحد او كاري. اش كتساوي؟ واحد زائد جوج اش قلنا هي ناقص جوج ناقص واحد، كتساوي هادي اف دو واحد كتساوي زيرو. غندير اذا اف دو واحد تساوي زيرو. صافي متفقين. غندوزو لاف بريم دو واحد، غندير ولدينا ايضا. هاي ولدينا ايضا اف بريم دو اكس كتساوي، كتساوي اما اكس أس ربعة زائد أربعة اكس زائد تلاتة على اكس أس ربعة تاقي، أولا كتساوي هاد القيمة هادي اللي غنكتب لكم هنا. هاي أولا اف بريم دو اكس كتساوي عاوتاني، المهم حنا غناخدو وحدة فيهم اكس زائد واحد او كاري عامل اكس ناقص واحد او كاري زائد اثنان على اكس أس ربعة. غناخدو السهلة فيها هادي ولا هادي؟ السهلة هي هادي حقاش هادي فيها او كاري. السهلة خو الأسهل وحدة هي هادي. المهم غادي غتحيد حقاش اف بريم كيف تشوفو في الواقع
فرقة 8 كتساوي شقيان، كتساوي إما هادي ولا هادي اللي كتبتيكم هنا. متفقين؟ ركزوا معايا. دابا تصنت دابا نورمالمون إلا عاطيك فرقة عاطيك اف بريم اكس كتساوي اكس زائد واحد الكل او كاري، ياك، عامل اكس ناقص واحد الكل او كاري زائد 2 على اكس أس 4. وعاطيك السؤال السابق قبل من اف بريم عاطيك هادي اللي كاينه في البسط كتساوي هادي اللي كاينه في البسط. او حتى اش غتخدم، واش بهادي ولا بهادي اللي بغيتو، خدمو بهادي ساهل. متفقين؟ اذا اف بريم شحال كتساوي؟ غندير اذا اف بريم دو واحد اش غتساوي؟ لتحت واحد أس 4، هاي الفوق واحد أس 4 هي واحد أس 4 أصلا هي واحد، زائد 4 في واحد هي زائد 4 زائد 3 4 زائد واحد 5 زائد 3 شحال؟ هي 8 على واحد هي 8 على واحد راه هي 8. الوغ بلا ما نكتب هاد على واحد راه باينة. الوغ غنكتب لنا واحد زائد 4 زائد 3 هاي تتساوي 8. غندير إذا معادلة المماس عند النقطة التي أفصولها واحد تصبح نكتبها تي كتساوي باش أقواس باش النقاط هنا إذا ما ديروش كتساوي ديرو نفس النقاط. اش كتساوي اف بي دو واحد 8 عامل اكس ناقص واحد اف دو واحد زيرو زائد زيرو. نمسح هادي اش كتساوي غنشرب 8 اكس ناقص 8 زائد زيرو يعني غتبقى 8 اكس ناقص 8 صلع بحال هادي هي إكري. غادير تي بين قوسين شت النقط وتأونكادرالي ملي تكتب هادي بحال هكا الناس تكتب بحال هكا غادي وبالتالي إكري ولا تساوي 8 اكس ناقص 8 تي بين قوسين شت النقط وتأطرالي تأونكادرالي صافي. متفقين؟ دابا حنا غندوزو للسؤال 12 إنشاء سي دو اف اللي كلشي كيوحل فيه. ركزوا معايا فيه مزيان. بعدا نقيدو معادلة المماس، حنا نقيدوها هي الأول. عندنا معادلة المماس هادي تي كتساوي شت النقط إذا كتساوي 8 اكس زائد 8 ناقص 8 صافي هي ناقص 8. هادي في النقطة بلاتي هادي 8 اكس ما كتبت فقط دابا كتبت فقط معادلة المماس هادي في النقطة وهما عطاونا في النقطة التي أفصولها واحد، يعني في النقطة التي أفصولها اكس زيرو تساوي واحد. فقط ما كتبت والو، كتبت هاد معادلة المماس هي اللي كتبت حقاش غنحتاجها. دابا غنرسم معلم يكون متعامد ومنظم. نمسح السبورة باش نرسم معلم. نحاول نرسمو بالستيلو خضر مثلا، نرسمو بالستيلو خضر ولا ستيلو حمر. المهم غنحاول نستعمل الالوان وانتم حاولوا ما امكن ترسموا معنا بقلم الرصاص ورسموا انشاء بقلم الرصاص باش تبقاو تمسحوا. انا نوريك كيف كدير. مثلا انا نرسمو معنا ها بلاتي ها هو هذا كاين عندك هذا ياك وهذا نحاول افاصل هذا ها هو بلاتي تسنى بلاتي سمحولي عافاكم خصني نعاود نقاد بلاتي غنعاود نقاد هادشي سمحولي. ها بلاتي خصني نفيكسي المسطرة باش يسطر مقاد بحال هكا. ها هي ما خصهاش تعوج فهمتوني. انا كتعوج يعني ما خصهاش تعوج ليكم بلاتي. نعاود نرسم لكم مقاد ها هو اوبا بلاتي صافي
سليت سمحوا لي صافي هاو صافي هاو. سمحوا لي كاين اللي ما غيبانش الماركر الخطا، غنعاود نورك عليه مزيان باش يبان لكم مزيان بحال ها. غنعاود نورك عليه مزيان باش يبان لكم مزيان صافي. نحاول نورك عليه مزيان باش يبان لكم مزيان. هذا هو اكس، ها باش يبان لكم، ها هو ايكغي. نعاود نورك عليه مزيان باش يبان لكم الثوم، ها هو ايكغي. وراك لي دابا مزيان متفقين. غنحاول عافاكم ناخذ ليميتي الواحد، نحاول نسطر بحال هكا تبعوا معايا. هاي الواحد نحاول ناخذ هاد الاولى، دابا انا كنحاول ناخذ كل 1 سنتيمتر. ها هي الثانيه، ها هي الثالثه، ها هي الرابعه، يعني غير هي هادي. صافي هي هادي. ها هي النقطة وحدة بلاتي برافو. ها هي هادي، ها هي هادي، ها هي هادي، ها هي هادي، ها هي هادي. صلاني هادي غندير هنا ندير لها اي، اما كي غادي بوحدة، 1 2 3 4 5 ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 ناقص 4 ناقص 5 غادي بوحدة 1 سنتيمتر. دابا نرسم وجهي، نحاول نرقم وجهي هو إكغيك. ها هو الواحد، ها هو الجوج، ها هو الثلاثة، ها هو الربعة، ها هو الخمسة. صافي غنحاول نرقم من التحت عاوتاني صافي هكا. ها هو الواحد، ها هو الجوج، ها هو الثلاثة، ها هو الربعة. هادي غنحاول ندير لها بحال هكا وندير لها شي متجهة، ندير هنا 1 2 3 4 5 ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 ناقص 4 ناقص 5. لا سمحوا لي ديال ناقص 4. صافي صلاني. دابا غنحاول ما امكنني نذكر بالمعطيات السابقة، نشوفوا لي دوني السابقة. كان عاطينا في المعطيات السابقة، نكتب لكم واش كان خرج لينا. كان خرج لينا ليميت لما اكس يؤول 0 بلس تاع اف دو اكس بقى كنعقل عطاني موان لانفين، والليميت لما اكس يؤول 0 موان تاع اف دو اكس عطاني موان لانفين بلس لانفين. اش درنا في التأويل هذا؟ سي دو اف يقبل مقارب عمودي معادلته اكس تساوي صفر. فين هو المقارب العمودي اللي معادلته اكس تساوي صفر؟ هو محور افاصي، هو محور الاتي، هو إيكغيك. المقارب العمودي ديال المعادله اكس تساوي صفر اللي كتكون اكس تاعو هي الصفر. عود حقا نسيت الصفر ما درتوش، خاصنا ضروري ديرو نهار الامتحان. متفقين؟ كتحاول ترسمو بحال هكا ياك، وتسطروا بحال هكا، تسطروا لي بحال هكا. سمحوا لي نسطر لكم ها بلاتي، ها كتسطروا على هذا المستقيم، كتحاول تسطر لي بحال هكا، تعاود تسطر لي بحال هكا مزيان بحال هكا بلاتي. نحاول نعاود، سمحوا لي غنحاول نعاود نسطر بحال هكا من قال صافي بحال هكا بلاتي. صافي موالف صافي. ها نحاول نعاود نسطر، خود تسطر بالزرق ولا بخضر اللي بغيتي، وغتكتب هنا اما هنا اكس كتساوي صفر اللي هو المستقيم ديال المعادله اكس تساوي صفر. اش قلنا؟ مقارب عمودي معادلته اكس تساوي صفر، اما تحطها هنا ولا تحطها هنا اللي بغيتي. متفقين؟ دابا ركزوا معايا، دابا ركزوا معايا. دابا حنا اول حاجه غنرسمو بشويه علينا، شويه علينا. عندنا صفر بليس شحال؟ مولا فين؟ فين كاين الصفر على اليمين؟ ها هو الصفر على اليمين، شحال طالع؟ مولا فين؟ يعني كاين لتحت، يعني بحال هكا غادي وقرب.
هو ما كيقيسوش، ولكن غادي كيقرب هاد الناقص 4 غنحاول نجيبها هنا، هاد الناقص ناقص 3 نجيبها هنا، ناقص 2 نجيبها هنا، ناقص 1 نجيبها هنا باش ما تعمر ليا ناقص 1. الوغ هادي غنحاول نقربو بحال هكا، هادو كيقرب. عندك صفر بلس موان لافيني، الصفر على اليمين لتحت، صفر موان بلس لافيني هي صفر على اليسار شحال عطاني بلس لافيني، صفر على اليسار شحال عطاني بلس لافيني، صفر على اليسار ها هو بلس لافيني هي الفوقاني، غادي نقرب من الفوق هكا. لحد دابا باقي معرفتش واش ديال كيش غيكون، لحد دابا فقط كنرسمها في النقط بحال هكا غيكون طالع الفوق. غنحاول نهبطو لكم شويه بحال هكا بحال ما كيفاش غيكون. المهم عندنا غيكون بحال هكا صفر عام متفقين. ركزوا معايا دابا بحال هكا غيكون شويه بحال هكا غيكون، ركزوا معايا. انا رسمت دابا هادو ورسمت دابا هذا غيكون بحال هكا نازل بحال هكا. انا دابا رسمت جوج فاهمين، هذا هو المقارب اللي قلت لكم كديروا كتمشيو بحال هكا. نورمالمون غادي يقرب بحال هكا، غادي كيقرب نورمالمون هو راه كيجي منه غادي كيقرب بحال هكا. متفقين؟ ركزوا معايا دابا هاد جوج حنا سالنا منه متفقين. غنشوفوا عاوتاني واش عندنا شي تأويل واحد اخر ولا لا. كاين مقارب مائل معادلته y كتساوي x زائد جوج. رجعوا السؤال وشوفوه، رجعوا السؤال وشوفوه بلاتي. منين شئنا هاد لي ليميت غنرجعوا لجدول التغيرات نشوفوا جدول التغيرات كيف خرج لنا بحال هكا. خرجنا هنا الصفر خارج اف بريم بوزيتيف موان لافيني بلس لافيني تزايدي هنا عطانا الليميت تاع بلس لافيني شحال عطات بلا سمحوا لي عافاكم. هادي عطاتني بلس لافيني، انا فقط كنرسم لكم دابا انا جدول الاشاره. هادي عطاتني موان لافيني، هادي عطاتني الزيرو على اليسار عطاني موان بلس لافيني كي قلنا لكم. هنا عطاني موان لافيني، هذا هو اف دو اكس. بحال كرسمنا الطابلو في السؤال ملي درنا السؤال ديال جدول التغيرات بحال هكا. دابا حتى كتشوفوا الحق حتى هو اللي غينفع. كتجيو عندي من الموالفين غيطلع هاد بلس لافين، ها هو رسمت التأويل عند الموالفين. التأويل عند الموالفين يعني غادي كيقرب ها هاد المستقيم مقارب مائي، مقارب افقي، مقارب عمودي. هاد المستقيم مقارب عمودي يعني بحال المنحنى تاعو غادي يقرب بحال هكا بحال كي كيكون في الاول بحال هكا. دابا لحد دابا باقي فقط انا كنرسم، هذا غيكون بحال كي كيكون في الاول فقط كنرسم باقي ما لاقيتش. هادي معادلة المماس عند نقطة واحد بغيت ترسمها غتاخد جوج النقط، ناخدو واحد اش غتجي إيكغيك كتساوي 8 في واحد ناقص 8 ياك، 8 في واحد 8 ناقص 8 هي زيرو. الوغ واحد زيرو هاي ها واحد ها زيرو. ناخدو نقطة أخرى من غير غناخدو عاوتاني مثلا ناخدو عاوتاني واحد على 8 إكس ناخدوها واحد على 8 مثلا إيكغيك شحال تكون 8 في واحد على 8 ناقص 8. 8 غتختزل مع 8 غتبقى واحد ناقص 8 هي ناقص 7. يعني معنديش هنا ناقص 7 ناقص 7 4 قطوة. نتوما أصلا نهار الامتحان غتحاول تاخدو ورقة ترسمو فيها المعلم كامل متفقين. أو غنحاول نفكر في شي نقطة أخرى من غير هاد واحد على 8. مثلا ناخد إكس ناخدها مثلا واحد على 4 مثلا واحد على 4 غتجيني إيكغيك كتساوي 8 في واحد على 4 ناقص 8. 8 في واحد على 4 شحال؟ 8 على 4 8 غتقسم على 4 شحال غتجيك هي جوج ياك. جوج ناقص 8 شحال؟ جوج ناقص 8 شحال؟ هي ناقص 6. ناقص 6 كاين هنا نتوما اصلا في الوطني غتكون عندكم هاد ناقص 6 غتلاقيوهم هاد واحد على 4 هاد اكس اللي واحد على 4
إكريك اللي هي ناقص غتحاول تلاقيهم تلاقي. أنا غنحاول ناخذ هذه، نحاول ناخذ أفضل شيء، ناخذ واحد على جوج. 8 مقسوم على جوج هي 4 ياك؟ 4 ناقصني شحال؟ هي ناقص 4. هاي كاينه هادي. دابا نتوما أنا سمحولي عفاكم علاش خديت هاد النقط، لحقاش المعلم ما عنديش فيه اتساع، ما عنديش اتساع اللي ندير لكم ناقص 4 ناقص 5 لتحت ناقص 6، مكاينش اتساع لتحت. الوغ هادشي علاش بارك عليا ناخذ هادي، ناخذ النقط هادو حسن. دابا إيت شحال خديتها؟ 1 على جوج. هاي هنا فين جاتني 1 على جوج؟ هاي 1 على جوج جاتني هنا هي 0.5 ناقص 4. هاي ناقص 4 غنحاول نلقاها مع هاد 1 على جوج. هاي هكا غادي خط متقطع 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 تا نلقاها مع هاد. هاي لقيت ياك؟ نتأكدو واش لقيناهم فعلا ولا لا. منين طلع تقريبا هي هادي تشابقي. الوغ انت دابا اش غدير؟ غتحاول تلاقي هاد الواحد مع هاد. شنو خدينا النقطة الأولى؟ خدينا هاي 1 شحال عطاتنا؟ 8 في 1 8 ناقص 8 هي 0. هاي النقطة الأولى. النقطة الثانية هي النقطة الأولى هي يعني هادي كي قلتلك بلاتي. هادي غتحاول تلاقيها مع هادي، هادي تحاول تلاقيها مع هادي. غنحاول نلاقيو بمسطر. هاي بلاتي هادي مع هادي. هاي ياكا ملي غتلاقيو بمسطرة غتحاول ترسم المعلم يكون صغير بحال هكا، ترسم الناس ماس يكون صغيور بحال هكا. غدير بحال هكا بلا ما تطول، تقدر كاع تصغر وانت كاع ديرها صغيور بحال سلاندي بحال هكا سلاندي بلا ما تضطر باش تطول تاقي. دابا غنشوفو باقي واحد جدول الوضع النسبي وباقي واحد المستقيم. المستقيم باقي لنا مستقيم تاع المقارب المائي. المقارب المائي اش قلنا المعادله تاعو؟ هاي إكغيك كتساوي إكس زائد جوج. غنحاولو نرسموه، غناخدو النقط باش نرسموه. غناخدو إكس واحد، إكس كتساوي واحد. إكغيك شحال غنلقاها؟ 1 زائد جوج 3. إكس غناخدها 0. إكغيك شحال غنلقاها؟ 0 زائد جوج جوج، يعني 0 في إكس. هاي 0 في إكس تاقي. شحال غنلقاها في إكغيك؟ إكغيك شحال غنلقاها؟ 3. إذا معلي إلا لقيت النقط هادو، معلي إلا نلاقي هاد النقط هادو، هاد النقط هادو سمحولي معلي إلا نلاقي هاد النقط هادو. إكس شحال لقيتها؟ 1. هاي إكس 1. إكغيك 3. ها 1 3 غتحاول تلاقيهم بحال هاك. ها النقطة الأولى هادي غديرها بالقلم الرصاص وتمحيها في الآخر بحال دابا هادي. غتمحيها بحال غتمحيها صافي ساليتي منها. إكس تساوي 0 إكغيك جوج. فين إكس 0؟ هاي ياك إكغيك جوج. هاي شوف إكس 0 إكس ملي كتكون 0 إكغيك شحال كتكون؟ جوج. هاي كتكون هنا. الوغ دابا غتحاول تلاقي هاد النقط وترسم هاد المستقيم. ها ما لاقيش. ها هو المستقيم. ها اشنو غادي ندير؟ غنحاول نطول هاد المستقيم. طول اش كنطولو؟ غنطولو بحال هكا. غادي نطولو بحال هكا من الفوق ومن التحت. ها هو غنطولو الليل. ها هو طولتو من الفوق، ها طولتو من التحت تافقي. دابا ركزو معايا دابا بلاتي. دابا باقي لينا واحد النقطة تاع التقاطع ديال السي دو اف والمستقيم. دابا غتشوف الجدول تاع الوضع النسبي تاع اللي درنا في السؤال رقم 8. غتلقاو سي دو اف ودلتا اللي هو هاد المستقيم. شوف تسنى دابا نتوما ملي ترسموا هاد المستقيم هذا غتكتبوا عليه
مسح جدول الوصف، هذا وصف جدول التغيرات غتكتبو هكا عليه دالتا ديرو في النقط ديرو إيكغيك كتساوي إكس زائد جوج. وهذا اللي رسمناه هذا غتكتب تحتو تي زعما كاين طونجونت، يعني تاع خاص بمعادلة المماس بحال تي دالتا كتساوي إيكغيك كتساوي إكس زائد جوج. متفقين؟ غنحاول نشوفو نقط التقاطع. نقط التقاطع اللي كتبنا أصول نقطة التقاطع قلنا هي أ ديال الإحداثيات ناقص واحد على جوج اف تاع ناقص واحد على جوج. متفقين؟ هاد اف تاع ناقص واحد على جوج اش قلنا هي نقطة التقاطع. الوغ اف تاع ناقص واحد على جوج قلت لكم باش تحسبوها إما كتعتمدوا على هاد الإيكغيك إما تعوضوا، إما تعتمدوا على هاد المعادلة تاع المستقيم ولا تعتمدوا على الدالة اف بحال علاش؟ لحقاش شنو نقطة التقاطع؟ نقطة التقاطع هي النقطة اللي كيكون فيها اف ديال اكس كيساوي إيكغيك، يعني كيتقاطع مع إيكغيك، كيتقاطعو في نقطة وحدة. الوغ هاد اف تاع واحد على جوج اش غتساوي؟ غتساوي لك إيكغيك اف تاع ناقص واحد على جوج. شوف اف تاع ناقص واحد على جوج غتساوي إيكغيك. نعاود نفتح لكم اش قلت لكم ديك النهار قلت لكم باش تلقى هاد صورة واحد على جوج كاين طريقات، اما تعوضها في الدالة ولا تعوضها في معادلة المستقيم. علاش؟ شنو بعدا كاين افصول نقطة التقاطع بين سي اف و دالتا. يعني شنو هي هندسيا؟ يعني النقطة هي النقطة اللي غيتشاركوا فيها. وشنو هي جبريا؟ هي حل المعادلة اف دو اكس كتساوي إيكغيك. متفقين؟ دابا اكس شحال كتساوي؟ هي ناقص واحد على جوج، يعني بالمفهوم اف تاع ناقص واحد على جوج غتساوي إيكغيك. إما تحسب اف تاع ناقص واحد على جوج إما غتحسبها اعتمادا على الدالة ولا اعتمادا على إيكغيك. دابا ملي غنعتمدو على إيكغيك شنو غنلقاو؟ إيكغيك شحال كتساوي؟ ناقص واحد على جوج زائد جوج، يعني ناقص واحد بعد توحيد المقام جوج جوج ربعة زائد ربعة على جوج، يعني هي تلاتة على جوج. تلاتة على جوج هي واحد ونص، إيكغيك كتساوي واحد ونص. ها هي واحد هادي راه جوج هادي، ها هي 1.5. 3 على جوج هي واحد ونص، ناقص واحد على جوج هاي ناقص واحد على جوج هي ناقص 0.5. غنلاقيهم ها بلاتي غنلاقي بالسلوك حل ها هادي النقطة أ ديك سميتها أ، وغنمسح هادي وهادي نقوم. هادشي قلت لكم وليو ديما تستعملوا قلم الرصاص في البدل. متفقين؟ دابا هادي حتى هي غتمسح، هادي درتها فقط باش ترسم هاد المستقيم. صلاني متفقين؟ دابا اش غيبقى لينا؟ غيبقى لنا جدول التقعر. شوفوا جدول التقعر بلاتي، نعاود نرسم لكم جدول التقعر وجدول الوضع النسبي بينات. ها هو جدول الوضع النسبي، شوفوا بعداك جدول الوضع النسبي اش قلنا بلاتي. نعاود نرسم لكم جدول الوضع النسبي، لقيت ما عندناش هنا درنا اكس، هنا اف دو اكس ناقص إيكغيك هكا، هنا ناقص واحد على جوج درنا ليه بحال هنا كتساوي صفر. الصفر درناه مكاينش، هنا موان هنا بليس وهنا موان. هنا الوضع النسبي ديالنا. متفقين؟ المهم اللي كيشوفني اللي كيتبع معايا من الاول راه غادي يفهمني فاش كنقص. هادي موالافين بحال هكا درنا جدول الوضع النسبي. دابا جدول التقاعد اف سكون درنا بحال اكس، درنا ناقص واحد تساوي زيرو، زيرو ما داخلش، درنا بحال اف سكون دو اكس تقاعد سي اف كتبناه ياك. واش كتبنا هنا بلس وهنا موان. صلاني درنا من سي دو اف غيكون مقعر، هنا محدب هنا مقعر. وهادي شكون كنا نقطة انعطاف. اش قلنا في السؤال اللي تبع معايا في الفيديو السابق؟ قلنا نقطة انعطاف هي النقطة بي سميناها بي ديال الإحداثيات ناقص واحد اف تاع ناقص واحد. متفقين؟ قلنا نقطة انعطاف هي النقطة بي ديال الأفصول ناقص واحد والأوتو اف تاع ناقص واحد. اف تاع ناقص واحد
ما كايناش عندك شي طريق باش تحسبها، غتعوض في الدالة، نعوضو في الدالة ونحسبوها. هاي الدالة مكتوبة لكم هنا الدالة، سمحوا لي بصح هادي بعدا كلمة لحقاش نشأت هادي. هاي اف دو اكس كتساوي اكس زائد جوج ناقص جوج على اكس أس تلاتة على اكس أو كارت هنا عفوا ناقص واحد على اكس أس تلاتة. دابا غنحسبو اف تاع ناقص واحد. هاي اف تاع ناقص واحد تساوي ناقص واحد زائد اثنان ناقص جوج ناقص واحد أو كارت. أو كارت كحيدلك ناقص غتولي واحد ناقص واحد على ناقص واحد أس تلاتة أس فردي، يعني غتبقى ناقص واحد على ناقص واحد. اش غتولي؟ ناقص واحد زائد اثنان ناقص جوج على واحد هي جوج، الناقص ملي طلع لفوق اش تولي؟ زائد واحد. صلعنا ياك؟ عندك شحال كتساوي هادي؟ جوج ناقص جوج هي زيرو، ناقص واحد زائد واحد هي زيرو، زيرو زائد زيرو هي زيرو. الوغ اف تاع ناقص واحد هي زيرو. غنحاول نطراسيه، غناقص واحد في الأصول، في الأصول صورتو هو صفر، يعني واه هادي النقطة اللي هي نقطة انعطاف. عقلوا عليها، هاي نقطة انعطاف تافكي. دابا بقى ليا خصني نشوف الحساب الوضع النسبي. دابا اش قلنا في الوضع النسبي؟ قلنا بين مولا فيني ناقص واحد على جوج سيدو اف كاين تحت المستقيم. متفقين؟ سيدو اف كاين تحت المستقيم. شويه عليكم بين مولا فيني موازان سير دو سيدو اف كاين تحت المستقيم. ها وعندي مقارب مائي، يعني خصو غادي يقرب لي، حقاش عندي مقارب مائي غادي يقرب لي. ركزوا معايا نشوفو هنا بين زيرو بليس لافيني سيدو اف تحت المستقيم، يعني بين زيرو و بليس لافيني بين هنا، يعني في الاعداد المهم هذا غنحاول نكسب. صافي عندي هنا بين زيرو و بليس لافيني، بين زيرو و بليس لافيني سيدو اف تحت المستقيم. غنحاول نحيد هادي ونرسم سيدو اف تحت المستقيم بحال هكا، حقاش سيدو اف عندي مقارب مائي كيفاش كيترسم مقارب. متفقين؟ نتوما نهار شي حل خاصكم ضروري تكتبوا ليه الدالتا وديروا ليه بجوج النقاط إيكغيك كتساوي إكس زائد جوج. ضروري ولا بد منكم خاصكم ديروها ضروري، واخا تعرفوا ديروه هنا في جينيف ضروري ولا بد خاصكم ديروه ضروري. متفقين؟ دابا بقى خصنا نلاقي فقط هاد التوشيات اللي عندي. دابا اش قلنا؟ شويه عليكم قلنا عندي هادي نقطة انعطاف. برافو متفقين؟ دابا رجعو جدول التغيرات، بقاش هو اللي غينفعنا في هاد الحالة. جدول التغيرات قلنا ان كاينه اكس، ان اف بريم اكس وهنا اف دو اكس. برافو قلنا هنا صفر، لا عافاكم قلنا عافاكم الزيرو غير معرض بليس درنا بحال هنا تزايدي هنا تزايدي. المهم انا اللي مش غنحاول نكتبو ليكم اش قلنا؟ تزايدي على المجال تزايدي على المجال موالى فيني صفر. شنو هي ليميت تاع موالى فيني؟ كتبنا هي موالى فيني ليميت تاع زيرو بليس بليس لافي، يعني من هنا خصو يطلع، خصو من موالى فيني خصو يطلع. الوغ اللي بغا يطلع شوف هذا كاين عندك لتحت وشوف هذا الفوق. لو كل فاش كان هذا لو كنت كان بحال هكا الفوق ساهل كنت غادي هذا تلاقيه مع هذا، تحاول ما كان تفكر في شي طريقه كي تلاقي، ولكن ما كاينش. شوف اللي كاين عندك هنا كي غادي تلاقي. ما تنساش عندك هذه نقطة انعطاف، ما تنساش نقطة انعطاف هي النقطة اللي غيتغير فيها التقاعد. شوف كيفاش غيكون نازل، شوف كيفاش غيكون غادي نازل بحال كيفاش غيكون غادي نازل بحال ملي غيوصل لهاد النقطة هادي غيتغير التقاعد تاعو، يعني غيطلع. فاهمين؟ شوف كي دورتو وكطلعتو هاد بي غنحاول نكتبها هنا لتحت، طلعتو ملي طلعتو بحال شنو غندير؟ غنلاقيه مع ا اللي هي نقطة التقاطع. انا غادي معاكم بشويه بشويه. فاهمين؟ متفقين معايا؟
ياك من أ غيطلع لعند بليس، من أ غيطلع لهذا، يعني من أ غيطلع الفوق كاع بحال بحال من أ غيطلع عاد هاد الفوق. طلع عندك علاش؟ لحقاش دابا شوف بين موان زان سير دو و زيرو، سير اف كاين الفوق، هاي موان زان على جوج هي هادي، ناقص واحد على جوج هي هادي، و زيرو يعني في هذا سير اف هاهو كاين هنا، راه كاين فوق هاهو فوق هاد المستقيم بين موان زان سير دو زيرو، يعني بين هادي و هادي سير اف هاهو راه كاين فوق. متفقين؟ متفقين. نحاول نمسح هادي، متفقين. نحيد هادي وندير بالخضر، ندير بالسلو خضر. هادشي قلت لكم حاولوا ما امكن المره الاولى استعملوا القلم تا ملي طراسي وتقادو داكشي عاد ديك الساعه حاولوا تعاودوه بالسيلو خضر. ضروري خصكم تستعملوا السيلوات الملونه ضروري. متفقين. دابا نجيو لهاد المجال هذا، حنا سالنا من هاد المجال، نجيو المجال زيرو بليس لافين. عندنا سي دو اف تحت، ها هو لتحت، عندنا هنا بحال هكا هو غادي من هنا، عندنا هنا ديما مقاعد، يعني ديما دوك المماسات كاينين الفوق، كاينين فهمتوا. نشرح لكم بحال دابا هنا مقاعد، يعني المماسات غيكونوا تحت سي دو اف، ها هو كاين، ها هما المماسات راه تحت سي دو اف، ها فاهمين؟ متفقين. دابا ملي وصلنا على هاد المجال اش بقى لينا؟ المجال زيرو بليس لافين. متفقين. تنجي في واحد الملحوظه نقولها لكم، شنو هو هنا مقعر؟ ملي كتبنا هنا مقعر، السؤال شوف لكم السؤال 10 ملي كتبنا هنا مقعر، شنو مقعر؟ هي تقعر نحو الاسفل، معناه ان سلب اف غيكون تحت الممثل. كيفاش سلب اف تحت الممثل؟ إلا اعتبرت هاد الممثل الاول سلب اف كاين تحته، الممثل الثاني هو هذا سلب اف كاين تحته، بين موان زيرو زيرو محدد، يعني تقعر نحو الأعلى، يعني الممثل يعني سد اف فوق الممثل، هاو إلا اعتبرنا هذا الممثل الأول وهذا الممثل الثاني، سد اف فوق الممثل. نحاول نرسمو حنا هاد الممثل بارك عليك، سد اف كيبانلك فوق الممثل، هاهو فوق وماشي تحتو، إلا اعتبرت هذا الممثل هاو. المهم سد اف هاهو نرسمو لكم بالسلو بحال، والمماس تعاود راسمو بالسيلو زرق مثلا، هاهو المماس. كيفاش سيدو اف؟ واش فوق المماس ولا تحت المماس؟ هو راه فوق المماس، شوفا سيدو اف مع المماس هو فوق المماس، الوغ هادشي اللي كنرسمو عندنا صحيح، لا وقعنا من زيرو بليس لافين. دابا غنمسح هاد السبورة هادي باش نحاول نكمل لكم هنا، ركزو معايا. دابا هنا بغينا من هنا بغينا نطلعو، بغينا من هنا بغينا نطلعو لفوق، بغينا نلاقيو هادي مع هادي، واش غيدير؟ غيقطع لنا محور الافاصل، ضروري غيقطعو، ولكن هنا النقطة معرفتيش، تعندك واحد معادلة المماس في النقطة واحد اللي هي إكغيك كتساوي 8 إكس ناقص 8، هاهي رسمتها، هاهي راه هو هذا اللي رسمتي، هو هذا اللي رسمتي، هو هذا اللي رسمتي، معادلة المماس فينا نقطة واحد، ها انت درتيها، الوغ سي اف ملي غيكون غيطلع منا غيقيس هاد، غيمس هاد المعادلة المماس غيمسو، الوغ سي اف من هنا غيحاول يمسو في هاد النقطة، ولكن واش هاد النقطة نقطة انعطاف؟ لا ماشي نقطة انعطاف، يعني مغيتغيرش لنا التقاعد تاعو. متفقين؟ يعني من هنا غيحاول يطلع حتى لفوق، يعني من هنا غنحاول نهبطو حتى لهنا بحال هكا، غنحاول نهبطو بحال هكا، منعاودوش نهبطو بحال هكا، متفقين. ومن هنا غنحاول نهبطو بحال هكا، دابا مس ليا فهاد النقطة هادي ياك، متفقين. مس فهاد النقطة هادي، من هنا غيحاول يهبط، حتى لتحت، بلاتي نعاود هاد المماس هذا ندير ليه بحال هكا، وندير هذا هو التحت، متفقين.
غنحاول نهبط من هنا، غنحاول نهبطو حتى لتحت بحال هكا، من هنا نحاول نهبط هاك. ها صافي. وها هو نعاود نوريك على هاد المماس، ها هو نوريك عليه. ها صلاح كيف تشوف كيف شتو ملي بغيت نشأو بقيت غادي بشويه بشويه. هادي غنحاول نعاود نوريك عليها بحال هكا وندير لها وهادي هي، وهادي غنحاول نحيدها بزاف. انا رسمتها لكم باش نشرحها لكم هاد المماس تاعي. دابا كيف شتو ها هو السيد اف كي غايب، ولكن سمحوا لي هذا غادي كيقرب. شوف هذا غادي كيقرب بحال هكا، غادي كيقرب. هاد زعما كي نازل لتحت، هذا غادي كيقرب بحال هكا بحال هكا. صافي صلاني متفقين دابا، متفقين. هادي بحال هكا هاي متفقين. بهاد الحصه نكون كتبت معكم بهاد القدر هذا. في الحصه المقبله ان شاء الله غنحاول ندوز لكم الداله الاخرى ان شاء الله. يلا خليكم دابا في امان الله.